الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سمع الله لمن حمده. سبحان الله العظيم، سبحان الله الحليم، سبحان الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي تلطف بالعز وطال به، سبحان الذي لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان ذي الملكوت، سبحان ذي الجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت. ربنا تم نورك فهديت فلك الحمد، وعظم حلمك فغفرت فلك الحمد، وبسطت يدك فأعطيت فلك الحمد، بسطت رزقنا وأظهرت أمننا، وكبت عدونا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد يا ربنا على ذلك كثيرا. إلهنا إن كان قل زادنا في المثيل إليك، فلقد حسن ظننا بالتوكل عليك، وإن كان ذنبنا قد عرضنا لعقابك، فقد آذننا حسن ثقتنا بثوابك. نسألك يا ربنا بسبحات وجهك، ونبتهل إليك بعواطف رحمتك ولطائف برك، أن تحقق ظننا بما نؤمنه من جزيل إكرامك وجميل إنعامك، بالقربى منك والزلفى لديك، والتمتع بالنظر إليك، وها نحن متعرضون لنفحات روحك وعطفك، فارون من سخطك إلى رضاك، هاربون منك إليك، راجون أحسن ما لديك، فلا تردنا يا إلهنا خائبين، فلا تردنا يا إلهنا خائبين، ولا عن باب جودك وطرودين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، سرها وعلانيتها، أولها وآخرها. إلهنا عصيناك ونحن بعذابك جاهلون.
لنا سترك المرخى علينا فإن أبعدتنا فمن الذي يقربنا وإن طردتنا فمن الذي يرحمنا وأنت قلت وقولك الحق الكريم ورحمتي وسعت كل شيء اللهم فارحمنا في هذه الليلة أجمعين وهب المسيئين منا للمحسنين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا يا كريم فاعف عنا يا حليم فاعف عنا يا الله فاعف عنا يا الله من الذي دعاك فحرمته ومن الذي استنصرك فخذلته ومن الذي طرق بابك فطردته ومن الذي طرق بابك فطردته وأنت الكريم يا من قلت وقوله الحق المبين ادعوني أستجب لكم اللهم هذا دعاء اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقابنا جميعا من النار اللهم اعتق رقاب الحاضرين والحاضرات من النار يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من نار جهنم اللهم إنا نعوذ بك من نار لها سبعة أبواب اللهم لا تجعل لنا فيها موضع قدم اللهم لا تجعل لنا فيها موضع قدم اللهم ولا تجعلنا نراها ولا تجعلنا نسمع دعاء اللهم إنا نسألك بخالص أعمالنا أن تعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقابنا من النار يا رب العالمين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله.